हाल में भी जगह है, बैठ जाए बासकून। और इधर मस्जिद के ऊपर हाल में भी जगह है और वहाँ भी जलसे का मंजर देखने के लिए स्क्रीन का नज़्म किया गया है, ऊपर भी सुकून से बैठ सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इन्नल हम्दलिल्लाह नहमदुहु व नस्तईनुहु मन यहदिहिल्लाहु फला मुदिल्ल लहु व मन युद्लिल फला हादिय लहु व अशहदु अन ला इलाहा इल्लल्लाहु वहदहु ला शरीका लहु व अन्न मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु। अम्मा बाद फत्तकुल्लाह इबादल्लाहि हक़्क़ तक़वा व राक़िबूहु फिस्सिर्रि वन्नजवा। या अय्युहल मुमिनून ला शक्क अन्नल मुज्तमा अल्लज़ी अंशअहु अन्नबिय्यु फिल मदीना हुवा मिसालुन लिल मुज्तमाअतिल आमिनतिल मुस्तक़िर्रा व क़द ज़हरा ज़ालिका जलियन मुंज़ु अन वतिया अन्नबिय्यु बिक़दमिहिल मदीना व बदअ फ़ी तक़वीनिद दौला ويرجع أمن واستقرار المجتمع هذا إلى عدة أسباب وعوامل منها. أولا بناؤه للمسجد بالمدينة أول قدومه مما ساعد في إيجاد مرجع يلجأ إليه ومكان يجتمع فيه المسلمون ويعرف بعضهم أحوال بعض ويعان مسكينهم ويزوج عادبهم. عن انس بن مالك رضي الله عنه لما قدم رسول الله صلى الله عليه وسلم المدينه امر ببناء المسجد وقال يا بني النجار آمنوني بحائطكم هذا وقالوا لا والله لا نكتب ثمنه الا الى الله. ثانيا ايخاء بين المهاجرين والانصار وقد قوى هذا الفعل بين افراد المجتمع المدني بما لم يسمع بمثله فأخي النبي بين الأجمي والعربي بين الحر والمولى بين القرشي ومن دونه من أهل القبائل فصار المجتمع لحمة واحدة وجسدا واحدا. فلم يستغرب بعدها أن يطلب الأنصاري من المهاجر أن يتقاسم معه ماله نصفين، أن يعرض الأنصاري على المهاجر إحدى نسائه ليطلقها له ويتزوجها. وكان المهاجر يرث الأنصاري لقوة ما بينهم من العلاقة ثم نسخ التوارث بينهما بآية المواريث وركب الأنصار أن يرثونهم بشيء وبمثل هذا المجتمع تضرب الأمثال. عن عبد الرحمن بن عوف رضي الله عنه قال لما قدمنا المدينة أخي رسول الله صلى الله عليه وسلم بيني وبين سعد بن ربيع فقال سعد بن ربيع إني أكثر الأنصار مالا فأقسم لك نصف مالي وانظر أي زوجتي وحتى نزلت لك عنها فإذا حلت تزوجتها. قال فقال عبد الرحمن رضي الله عنه لا حاجة لي في ذلك هل من سوق فيه تجارة؟ قال سوق قينقاع. فغدا إليه عبد الرحمن رضي الله عنه فأتى بأبيض وسمن. قال ثم تاب الغدوة فما لبث أن جاء عبد الرحمن رضي الله عنه عليه أثر الصفرة فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم تزوجت؟ قال نعم. قال ومن؟ قال امرأة من الأنصار. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم كم سمت؟ قال زينة نواة من ذهب أو نواة من ذهب. قال له النبي صلى الله عليه وسلم أولم ولو بشاء. ثالثا شرعت الزكاة في السنة الثانية للهجرة فصارت المعاصمات بين الأغنياء والفقراء مما جعل اللحمة تزداد بين المجتمع وأواصل الأخوة في الله التقوى بل تعدى الأمر من إيتاء الزكاة إلى صدقة التطوع. عن انس بن مالك رضي الله عنه قال كان أبو طلحة رضي الله عنه أكثر الأنصار مالا أكثر الأنصار بالمدينة مالا من نفس وكان أحب أموال إليه بيعها وكانت المستقبلة المسجد وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم يدخلها ويشرب من ماء فيها طيب. قال انس بن مالك رضي الله عنه فلما أنزلت هذه الآية لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون قام أبو طلحة رضي الله عنه إلى رسول الله
فقال: يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن الله تبارك وتعالى يقول: لن تنالوا البر حتى تنفقوا مما تحبون إن أحب أموالي لي بينها إنها صدقة لله أرجو برها وذكرها عند الله. فضاح يا رسول الله حيث أراك الله. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بخل ذلك مال الرابي، ذلك مال الرابي وقد سمعت ما قلت. وقد ظهرت علامات التعارف بين المسلمين في المدينة، وعرف المهاجرون حق إخوانهم بالأنصار عليهم، وقد ألف الله بين قلوب المجتمع المدني، وكان الحب في الله تعالى من شعارات القوم، وقد أوجبه الله عليهم وجعله من علامات كمال الإيمان. قال أنس عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا يؤمن أحدكم حتى يحب لأخيه ما يحب لنفسه. وعن النعمان بن بشير رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ترى المؤمنين في تراحمهم وتوادهم وتعاطفهم كمثل الجسد يستشكى منه عضو تداعى له سائر جسده بالسهر والحمى. فإذا نريد أن يكون مجتمعنا مجتمعا آمنا محمودا وبيئتنا بيئة مثالية فريدة، لابد أن نتبع الخطوات التي خطاها النبي صلى الله عليه وسلم لإنشاء المجتمع المدني النادر في حياته. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.